يقول ألا يا ليت لو نعشق حبايبنا بدون قلوب. ألا يا ليت لو نعشق حبايبنا بدون قلوب، عشان القلب ما يدفع ثمن لخيانة أحبابه. ولا يا ليت لو حب العشيق يهمنا المحبوب، ولا يجرح أحاسيسه ويحرق غالي ثيابه. خسارة ما بقى وسط المحبة غير حمل ذنوب. خسارة قلتها للحب يومه قرر غيابه. خسارة من عنا قصة تغرب القاري المكتوب، قست لين أجبرت قلبي يبادل وقتها عتابه. بدت يومي لمحتلي المحروم النظر مطلوب، وصرت أموت من دونه إذا جا القلب يحيابه. بذاك الصوب أوجه له إذا قالوا بذاك الصوب، وأجيب أسباب لأجل ألقاه لو ما فادت أسبابه، ولاقي في شفاه أحلى عذوبة نكهة المشروب، وفي حضنه مرم اللي نسوه وراح وأقرابه. وإذا حرك سمو الطرف أشكى بالهدب وأذوب، وأروح بعالم ثاني سبايب نظرة أهدابه. وفي الآخر يخليني جريح مولع ومسلوب من الحب العظيم اللي تعدى حبرها كتابه، ويترك قلب من حبه محال انه بيوم يتوب، ولا هو اللي كسب حبه ولا أخذ منها تعابه. عشقت بقلب لكني طلبت ثمن المحبوب، ولكن الغرام أقفى وراحت بعدها ركابه. تلوموني اللي كررت لو نعشق بدون قلوب، عشان القلب ما يدفع ثمن لخيانة أحبابه، عشان القلب ما يدفع ثمن لخيانة أحبابه. كبرياء.